Hello ladies, j'espère que vous allez bien. Alors, عرفت بلي نسيت ما utiliser comme les produits اللي كنت هضرت لكم عليهم البارح. Non, je pense samedi. كنت قلت لكم بلي les produits جداد اللي جبت la plupart d'entre eux عندي انايا في la boutique. Donc je vais essayer de les utiliser aujourd'hui pour voir ce que ça donne. Pour vous montrer les produits اللي زايدين mais les produits اللي ما عنديش معاهم داك feeling. So اول حاجه غادي نبدا بها نصيب بالي ونتلاقاو في بعد. دونك تنستوبيو مزيان. شتو كيعطيكم بحال الشكل ديال زغيبات القدام باش يبان الحاجب بلوز او مون ناتوريل. دابا غادي ناخذ هاد لاباليت ديال ميت بيوتي اللي واعره بزاف، فيها دي كولور استيفال. سي تو سكو جيم. هاد الصفوفه هادو بثلاثه سي تو سكو جيم. مي جو في بروندر ان ميلونج انتر هاد لا كولور بلانش و هاد لا كولور بيج، و هما اللي غادي ندير باش نثبت بيان سور الكونسيلر ديالي باش ما يبقاش تيدخل فوسط لي غيد وفوسط لي غيدول. غنديرو ليه بحال هكا كنشفوه. تاني مرحله البنات غادي ناخذ هاد لي دو مارون اللي هنايا و غادي نحاول نديرهم في لو كرو دو لوي ديالي. دونك غناخذهم بنفس الفرشه، ما غاديش نبدل البانسو، و غنخدمهم مزيان. نقرب لكم شويه. دونك كما قلنا نقربكم شويه. دونك نفس لي كولور البنات كنحطوا لي كولور وكنعاودوا نحطوهم بشويه بحال كنبنيو هذاك اللون. you build up the color. so شويه بشويه حتى كيعطيني لانتونسيتي اللي انا بغيت. دابا باغ كونطخ غادي ندوز لهاد اللون اللي هو مارون فونسي. هذا راه لي كولور اللي كنستعملهم البنات ساهل تلقاوهم في نابورت كيل باليت، و غادي نديرو في هاد الخارج ديال العين. كيبان لكم شو بزاف. دونك غادي نقص شويه، غنديرو هنا في الخارج ديال العين. فوالا. دونك كما قلت لكم تنحاولوا نبنيو اللون باش ما يزربش علينا، باش ما نحطوش كميه كبيره ومن بعد ما نعرفوش ندمجوها، كتبدا كتجلخ، كتبدا كطيح. كما قلت لكم في لا ديرنيير فوا، اول حاجه كنبدا بها البنات هما عينيا. نوريكم علاش، حيتاش تيبقاو تيطيحوا الفول اوت في التحت ديال العين. دونك انا جو بريفير نبدا بالعين ومن بعد نقي، على انني ندير بيان سور فون دو تال لونتي سيرن وكلشي وندير لا بودر، وفي الاخر واخا هكاك مع لا بودر تيبدا كيتجلخ لك داكشي. اللهم نبداو بالعين، وبيان سور كل وطريقته. دونك اللي كترتاح في شي طريقه تستعملها. ابري غادي ناخذ ان بانسو اللي هو يكون شويه نقي، هو اللي غادي ندمج به هاد الفوق ديال العين. البانسو اللي طاح
دونك غادي نحاول ندمج. دونك فوالا دمجنا الفوق ديال العين باش ما يبقاش كيبان لينا اللون فين تحط. ديما كنشوفو الفوق وكندمجو هاد البشويه. هانتوما راه لاحظتوا غير بشويه ماشي كنبقاو كنبركو. دابا غادي نحاول نقلب على اون كولور اللي تكون شويه غامقه عليه اكثر. غناخد هاد لا كولور هادي سميتها كوكو في لا باليت ديال هدى بيوتي. وديما تركزوا اللون. الالوان الغامقه البنات ما كنوصلوهاش حتى لهنايا باش ما كتسدش لينا العين. دونك كما قلت لكم الالوان البنات كنبقاو نحطوهم الغامقه غير في هاد لابارتي وما كنوصلوهمش حتى للغرق ديال العين ديالنا باش ما كيبان ليناش بان اللون تيصغر لينا ان فيت العين. باش ما خرجتي على برا سي با غراف باسكو ابري اون فا تو نيتويي. دابا غادي ناخذ بلاك ترافل هاد اللون الاسود. غادي ناخذ بدل غير البانسو، غناخذ بانسو صغيور وغادي ندير نفس الطريقه. دونك هنايا وغندمجو. فوالا غادي نرجعوا البنات لداك البانسو اللي كنا كندمجو به وغادي نحاولوا نعاودوا ندمجوا هاد لي بارتي هادو باش ندمجوا مزيان مع بعضياتهم. ما يبان لناش فين حطينا الكحل القهوي المارو. فوالا بحال هكا. دابا البنات غادي ناخذوا لو بروكونسيل اللي كنا خدينا قبيله وغادي نحاولوا نديروا هالف كات كريس. هالف كات كريس هي فاش كتنقي غير هاد لابارتي هادي وكتخليها وكديري فيها يا اما لون مات يا اما لون يكون شويه لامع وانتم عرفتوني مع البغيه. دونك غادي نديرو بحال هكا وغنشوفوا الفوق ها هو تطراسه. فوالا دونك هاد العين قد جيتها. غنعاودوا نفس الحاجه في العين الاخرى باش تتبعوا. دونك كنديروا ليه بحال هكا وكنشوفوا الفوق. فوالا كيترسم لينا الراسو الخط اللي غادي نتبعوه. غادي ناخذو من بعد ليبونج ديالنا باش استامبينا لو بيان سور الكونسيلر ديالنا اولا البرايمر وغادي ندمجو هذيك لابارتي غير بشويه. فوالا دابا غادي نرجعوا لاباليت ديال هدى بيوتي. غادي ناخذ لا كولور كوكو ونخلطها مع لا كولور حنا هاد الجوج وغادي نحاول نغطي هاد لابارتي فين كيبدا. غنجرو على برا غنجرو على برا باش ما يبقاش تيبان لينا الفرق فين تحط لونتيسان بحال هكا. نفس الطريقه غنجرو لبرا باش ما كيبقاش كيبان لينا لا ديفيرونس اون فيت. مكيبانش راه واقف لونتيسيرن هنايا ولا هنايا. فوالا
من بعد البنات غادي ناخذ هاد لاباليت ديال مور فانتازيا، يلا جديده كاينه في لا بوتيك، كتكوت 150 درهم. شوفوا لي كولور اللي فيها شحال واعرين، خطيرين بزاف. غادي ناخذ كوم باز هاد لا كولور كي جون، وغادي نحطوها كوم باز. غادي نستعملو بحال هكا كوم باز الاولى. الوغ البنات ابري ما درنا هذيك لا باز في لو جون بحال هكا، غادي ناخذ شوكليت جولد، هذا اللون هذا اللي ريحته بنينه شوكليت جولد، وغادي نحطوها في هذيك البلاصه اللي درنا فيها لونتيسيرون كامله. شفتوا شحال واعره؟ Voilà, la couleur vraiment magnifique. Donc après ما حطينا la couleur شو كيبان لكم بان كاينه une démarcation، ça veut dire بان كيبان هاد la couleur فين حطيناها. Donc غادي ناخذوا البانسو estompeur comme d'habitude، وغادي ندمجو اللون بحال هكا باش ما يبقاش باين فين محطوط. فوالا pareil de l'autre côté. دابا قبل البنات ما نخدموا لتحت ديال العين ضروري نديرو لو سيروم اي لو برايمر. دونك جوتيليز هاد لو سيروم ديال اولي ان ريكسن، غنديرو هاد المره في اليديه، تيخلي لينا واحد تاكي بيس، سا فيدير كو وجهك كيبدا كيتلصق، كي في كو كيشد لو فون دو تان. دونك بعد ما درنا هذيك تاكي بيس داك enfin لو سيروم اللي غادي يخلي لينا الوجه كيتلصق، غادي ناخذ جوج ديال مي برايمر فافوري اللي هو اولي ريكسن اللي كيعطيني شويه اللمعان، وفي لورغا اللي كيسد ليا لي بور. دونك في لورغا اللي كيسد لي بور بيان سور غادي نديروه في لا زون تي حيتاش تيماتيفي وفي نفس الوقت تيطمس دوك لي بور تيسدهم. غادي نديرو ليه هكا وهكا. ابري غادي ناخذ لو برايمر ديال اولي ريكسن، هذا سميتو بانانا برايت فيس برايمر، وغادي نحطو هنا ونخلطو شويه مع هنايا باش يعطيني لمعان في الوجه، باسكو انا جي اون بو ميكس تاع غراس وغندمجو كلشي. صراحه اليوم جي انفي دون كوفرانس اللي تكون ماكسيمال، دونك خديت هاد لو فون دو تان ديال سوبر ستاي ميبلين سوبر ستاي، و je l'ai utilisé في la couleur 21 nude beige. دونك غادي نحطو في وجهي بحال هكا، وغادي ندمجوه بإيبونج. شفتو عنده واحد لا كوفرانس خطير. هانتوما كيبان لكم في الغوتور بيض الوغ كو هو عنده الاندرتون صفر. ديما البنات الا بغيتو اون كوفرانس ماكسيمال
صراحة اليوم جي انفي دون كوفرونس اللي تكون ماكسيمال. دونك خديت هاد لو فون دو تان ديال سوبر ستاي، ميبلين سوبر ستاي، و je l'ai utilisé في la couleur 21 nude beige. دونك غادي نحطو في وجهي بحال هكا، و غادي ندمجوه بإيبونج. شفتو عنده واحد لا كوفرونس خطير. هانتوما كيبان لكم في الغوتو بيض الوغ كو هو عنده الاندرتون في الصفر. ديما البنات الا بغيتو اون كوفرونس ماكسيمال دونك كيما قلت لكم البنات سي vous voulez une couvrance extrême vous utilisez le beauty blender. بغيتو une couvrance غير خفيفه vous allez utiliser bien sûr une éponge. صباعكم لا، حينتاش فاش كتكونوا كتخدموا لو برودوي باليد كتبقاو كتخليو لي تراس ديال الصباع وكتجروا البرودوي، دونك ما كتبقاش لا كوفرونس ديال البرودوي كيما نتوما بغيتو، كتبدل هذيك لا كوفرونس. Donc le combo gagnant on ne le change jamais ديال bien sûr l'anti-cerne. Je vais appliquer le Too Faced Born This Way، هو الاولاني باش تيغطي ليا شويه هاد الكحوله اللي من تحت عيني. بحال هكا، ومن بعد كناخذ لونتي سيرم ديال لوريال لانفايبل غادي ندير به الهايلايت فوق. دونك كيما لاحظتوا درتو من تحت العين بحال هكا، فوق النيف، في الجبهه، اي بيان سور لو مونطون. غنبدا ببلايص ساهلين فوق الفم، لو ني بيان سور، الجبهه. كنحاولوا هنايا غير بشويه باش ما نخسروش الحجبان. واخيرا من تحت من العين. البنات كنستعملوا الطبطبه ما كنجروش، حيت الا جرينا غنجرو الطبقات اللي لتحت اللي درنا بيان سور ديال لونتيسيرن وديال سميتو. دونك دوكو غادي نمسحو كلشي بحال ما درنا والو. فوالا كيعطي دونك كيما شفتوا كيعطي اضاءه ولمعه للوجه زوينه. دونك انا اختاريت بانني ما غاديش ندير كونتورين كريم، غادي ندير غير شويه ديال البيكين. دونك تنجروه بحال هكا حتى لهاد الجناب، وغنجروه لهنا الجناب ديال النيل. غنركزوا على هاد المنطقه هادي، غندير كاع البلايص اللي درت فيهم الكونسيلر اولا لانتيسيرن غندير فيهم بيان سور باودر باش يثبت داك الكونسيلر اللي درنا. فوالا غنجرو هكا. دونك اول برودكت غنستعمل من المجموعه اللي جبت جديده البنات هو هاد لو برودوي ديال اور جلاس، داير بحال هكا امبيانت لايت باودر. هاد لا بودر غادي تعطي لمعان، ولكن ما غاديش نديرها في البلايص اللي كيتزيتو عندي، غادي نحيد بها غير لا بودر. اللي من تحت العين نحيدو بها شويه هنا شويه هنا، غير داكشي اللي بقى في البانسو هو اللي كنبقى تنمسح فيه في وجهي. كما كتشوفوا كتعطي واحد اللمعان زوين للوجه. ابري غادي ناخذ البرونزر ديال اور جلاس، هو الاولاني هذا هاكي داير.
دونك كيما قلت لكم غناخذ البرونزر ديال اور جلاس اللي كيجي على شكل هكا، وغادي ندير به شويه البرونزين. كيحمقني هذا البرونزر، غندير فيه شويه البرونزر في البلايص اللي بغيت انا ندفيهم. الجناب ديال النيف بحال هكا. ما غنكترش منه حيتاش غنستعمل برونزر اخر اللي معروف بزاف ودار خبله باللي يوتيوبرز دوبوي دي زاني. ودابا غادي ناخذ لو نارس اورغازم اللي معروف بزاف البنات، الى ديسپونيبل في لا بوتيك. دونك غنديرو فوق منه، زوين بزاف خاطر فيه واحد لو كوتي ايغيزي، مي كيما كتشوفوا ما كيعطيش اللمعان في الوجه، ماشي داك النوع ديال البرونزر ايغيزي اللي كيبدا كيبان لك وجهك كله كيضوي. دونك غنديرو هنا نفس الشكل، غنديرو هنايا باش نغطيو دوبل مونطون هكا، وكنهبطو لتحت ديال العنق. فوالا دابا البنات انا بغيت ندير شويه الكونتورين. دونك غادي ناخذ غنخلط هوله مع دالاس، غنخلط هاد الجوج هادو، وغادي ندير شويه الكونتور باسكو ما درتش كونتور كريم. دونك هذا النحت، دونك كنحتو به الوجه ديالنا بوغ ديفينير البلايص اللي بغيناهم يبانو خارجين ولا يبانو بلوتو رقاق. هادو صاغيس دي برونزر مات. فوالا دابا غادي ناخذ من بينيفيت عاوتاني، غناخذ لو كاليفورنيا سي ان بلاش. غادي دونك كيما قلت لكم لا باليت بعدا اللي استعملت قبل حتى هي ديسپونيبل في لو ماغازان. غادي ناخذ بينيفيت كاليفورنيا داير بحال هكا، غنعمرو لو بانسو، غنديرو الضحكه الصفراء ولكن ما غنحطوش في لابوميد هنايا، غنطلعو به الفوق. تري سوبتيل، ريحتو رائعه. و غنديرو شويه فوق النيف باسكو سي لا طوندونس. بحال هكا. ابري غادي ناخذ لا باليت ديال ميك اب ريفولوشن، و غادي ناخذ منها لي زايلايتر. دونك اول حاجه البنات قبل ما ندير سميتو غادي ناخذ باسو فلافي كبير بحال هكا، وغنطبطب نحيد ليكسيدون ديال الباودر، وفي نفس الوقت ندمج كاع دوك لي بودر باش ما يبقاوش تيبانو بزاف. من بعد غادي ناخذ شويه ديال افيت من هاد لا باليت، غادي ناخذ هاد لا كولور وهاد لا كولور، و غنزيدهم كم بلاش. كنحمق على البلاش والهايلايتر، جوج الحوايج اللي ما خصهمش يكونوا ناقصين ليا في حياتي. ابري افون دوتيليزي لو هايلايتر غادي نستعمل فيكساتور
ديال ماك. Donc après le fixateur منشوف البنات j'ai décidé à la dernière minute de changer de palette ديال الهايلايت. On reste toujours chez Révolution. Ça s'appelle Golden Sugar de Rose Gold. Donc je vais choisir la couleur اللي bien sûr غادي doré ou غادي ناخذ هاد la couleur اللي هي Rose Gold. ونحطهم directement. C'est trop beau. شوفوا ils sont trop belles ces couleurs. Finalement je vais chercher aussi un petit pinceau, oui, pas petit mais un pinceau بحال هكا. غادي ناخذ ديك la couleur dorée. Donc j'ai pris البنات هاد la couleur هادي اللي غاديه على شامبين. خديت هادي هي باش حليت لو كرو دو لوي. درت هانتوما خديت منها غير شويه وكتحلوا بها لو كرو دو لوي ديالكم باش كتبان عينيكم اويك فايقه. دونك تاني مرحله البنات غادي نديروها هي سي كون فا روبورتي هاد لي كولور اللي درنا في الجناب من تحت من العين. اسهل حاجه من اسهل من كذا اللي خلاوها المصريين اسهل من كذا ما فيش. دونك غادي ناخذ اولا لو مارون ولصقو مع ديك لا كولور وما نمشيش حتى لداخل العين. Alors voilà le résultat ce que ça donne. D'abord غادي ناخذ هاد لو نوار وغادي نديرو vraiment في le ras ديال لو ستيل ديالي. Un pinceau très fin. ما تخافوش راه جو في استامبي راه ما غاديش يبقى هادشي هكا. Voilà. Ou après je vais prendre un pinceau estampeur يكون شويه صغير. Après avoir réussi le résultat, à atteindre le résultat, غادي ناخذ لو 4 Van D لاش لاينر. قال لك بان هذا تنقدروا نديروه حتى في اللاشز ديالنا. il est waterproof وما كيتحركش. دونك فوالا زعما كنقدروا نديروه لداخل العين وما كيتحركش. وغادي ناخذ لو ايلاينر ديال ديبورا هو باش غادي. دونك درت هاد العين بديبورا نديرو العين الاخرى. Ils sont magnifiques les liners. Ils sont super noirs. خطيرين وبجوجهم waterproof. فوالا غادي نحاول ندير اون بتيت باسكول هنايا.
دونك فوالا في نفس الوقت لصقت البنات لي فوسيل pour ne pas prendre encore plus de temps. Donc اول حاجه غادي نديرها سي que je vais retracer mes lèvres. تنبداو ديما من جهه لي كوميسور. هو كنت بغيت ندير لكم هاد لا كولور ديال بوبي براون اللي كاينه موجوده ديسپونيبل في المغازان اللي واعره بزاف. شو سي ان روز فوشيا واعر mais en même temps je me suis dit le maquillage il est trop chargé pour donc كما قلت لكم هاد لا كولور هادي غادي تجي شويه اوفر. Donc j'ai décidé d'utiliser le rouge à lèvres de la marque Jacobs. Donc j'ai retracé les lèvres une couleur marron. Et voilà. حتى نشوف لكم لا ريفيرونس ديالو نحطها لكم. سميتو 310 Night Mauve. Et je vais utiliser le gloss ديال Colourpop la couleur Aquarius. Donc j'ai utilisé par-dessus le gloss ديال Aquarius ديال Colourpop. درت هنا في وسط العين اكوا لاينر ووتر بروف اوت بريسيزيون لاينر ديال ميك اب فور ايفر فلاتانت نيميرو 1 جو بونس. وي نيميرو 1. اخر مرحله غنعاودو شويه ديال فيكساتور et le maquillage est fini. Gros bisous. À propos, ça peut être maquillage arada, ça peut être maquillage bien sûr dial arousa, ça dépend. Vous pouvez juste changer les couleurs, les naya, mettre des paillettes. Le maquillage c'est fait pour être enlevé, donc vous pouvez vous amuser autant que vous voulez le maquillage. اختاروا ديروا d'autres couleurs. Donc كما قلت لكم ديروا les couleurs que vous aimez, les couleurs اللي كتحسوا فيهم براسكم زوينين ابدعوا. Dirou des couleurs que vous n'avez jamais osé mettre. C'est fait pour être enlevé. تنشوف بزاف ديال البنات كيعقبوا على بنات اخرين على وجهه الميك اب، تيقولوا لهم لا ما جاش معاك، لا هاد لا كولور، لا علاش كتحطموا في بنادم؟ او كونطرير هزو به. ما عجباتكش الحاجه خليها لراسك. دو توت فاصون هذيك السيده دايره المكياج لراسها، ما دارتوش اللي كنت في وجهك، ما خربشاتش اللي كنت في وجهك. هذاك هو اهم حاجه. Donc du coup les filles, amusez-vous bien pour le maquillage. فراسكم المكياج سي ان انتي ديبريسور اللي خطير بزاف. تقدري تكوني ديبريمي تو اون فوا جبدي لي باليت ديالك، جبدي العكوره ديالك، tu vas te sentir mieux, tu vas essayer de choisir. بعدك تخرجي من داك العالم ديال الكآبه وهذا، tu commences à découvrir d'autres couleurs. نقولش تتحاولي تنسقي كما كنت كتقول، كتحاولي تنسقي ما بين الوان اخرى، كتحاولي اشتغل لو فات بانك تفكري اشنو اللون غادي يجي مورا هذا اللون هذا. كتنساي عقلك، دماغك كينسى، كيمسح من راسو داك الحزن ديك الكآبه اللي كتكوني فيها، وكتبداي سي كوم اون طوال، سي كوم لي بانتر اللي كيصرعوا الرسم ولا ما كيصرعوش. المهم تيطلع عليه الدم، تيمشي تيجبد لا طوال ديالو كيبدا كيرسم. فوالا سي لو ميساج كو جو فولي فو ترانسميتر. ما عجبتكمش الحاجه ما تهضروش، زيبيت واش دارتو لوجهها ولا دارتو لوجهك انت ولا انت. anyway كان نقد هداف
كما تنقولها ديما مرحبا بالنقد الهداف. بغيتي توريني اون نوفيل تكنيك مرحبا بهذيك لا نوفيل تكنيك، على راسي على عيني وعلى راسي من الفوق. مي باش تبقى تكريتيكي فيها باش تكريتيكي لا جو دي ستوب، حيتاش الحريه ديالك توقف عند الحريه ديالتي عند بدايه دونك كما كنت كنقول بدايه الحريه بغيت الحريه ديالك توقف عند بدايه الحريه ديالتي. ليسي لي فام سيمونسيبي، خليوهم يديروا الوان، راه سي اون ثيرابي، راه والله الا سي اون ثيرابي اللي هي زوينه بزاف. بغيت ندير الخضر والزرق والموف فوق عينيا، ما سوق حتى شي واحد. ما كاينش اللي يجي يقول لك ما عجبنيش هذاك المكياج، ما عجبكش هذاك المكياج ما تفرجيش فيه، ما قلنالكش ديري لايك، ما قلنالكش ديري اللايك، ولا ما عجبكش ديري ديسلايك، اون سون فو. مي باش تكتبي ميساج دوك تسخط على ودي حجبان ما مرسومينش مزيان، لا tu dois te rendre compte que il y a quelque chose qui cloche dans ta tête. C'est pas toi qui ماشي انا اللي مني الغلط، راه c'est pas toi qui va bien. Mais bon, comme je vous l'ai dit, émancipez-vous les filles ou les femmes, faites ce que vous voulez, surtout فوجهكم في حالتكم, du moment que ça touche pas l'autre.